ما هي صعوبات تأقلم الأولاد مع المدرسة بعد العودة من أي إجازة؟ راح نتعرف على الإجابة مع اختصاصية التنمية الذاتية باربرا غريب. إذا باربرا، صباح الخير. صباح النور. أهلا وسهلا فيك. بداية بعض الأهالي أو الأمهات يتساءلون أنه إيش ممكن نعمل في الأيام الأخيرة من الإجازة قبل ما يرجعون الأولاد إلى المدرسة؟ هلا اهم شيء انه نبلش بالتدريج. يعني اول شيء اوقات النوم، بدنا نحن نعرف اي ساعه بدنا نفيق، اي ساعه بدنا ننيمهم، ونبلش شوي شوي نجيبهم لهالوقت. التنظيم، ننظمهم. شو هن الوجبات الطعام، اي ساعه بدنا نقدم الاكل، نبلش شوي شوي نرجعهم لهالوقت، يعني بحيث انه نحن نعرف اي ساعه من طعميق ونوصل لهالوقت لهالتوقيت. فينا نشوف مثلا القرطاسيه ناقص الاغراض، اذا شيء ناقص ما ننطر اخر يوم لما بتبلش المدرسه لنحن نجيب معنا هالاغراض. كل هالامور بدنا نكون نحن منظمينها. حلو. طيب بالنسبه للفتره الصباحيه اللي هو اول يوم تحديدا او الايام الاوائل صباحا، يكون في توتر مظبوط من جانب الاطفال من جهه، وايضا من جانب الاهالي مو عارفين كيف يتصرفون معهم، يكون في نوع من الجنون. كيف ممكن نتصرف في ذي الفتره؟ اللي بنسميها مورنينج مادنس. المورنينج مادنس ببلش لما من الاهل ببلش من قله التنظيم. يعني بدنا نسال حالنا اول سؤال، انه انا شو فيني اعمل لخفف عن حالي عبء بكره؟ شو الشيء اللي فيني اعمله ليكون نهاري اسهل؟ This is يعني هي اهم سؤال ممكن نساله. بنبلش بنشوف مثلا في كثير قصص فينا نحن نعملها كأهل. منا لما بنتعشى مثلا بالليل، فرد مرة بنظبط الطاولة للفطور للصبح، بنكون خلصنا شلنا من على حالنا حمل. مثلا اغراض المدرسة، الشنط، اي شيء بيتعلق بالصباح بفتره الصباح، نحن بنتاكد من انه موجوده ومحطوطه بمحلها وكل هالموضوع. هلا في موضوع ثاني اللي نحن مثل تيب، يعني رفوف اللي هي رفوف كثير بسيطه بتتقطع، كل واحد له اسمه، بنحط فيها الاغراض اللي نحن بناخذها معنا الصبح. يعني الاولاد شنطه المدرسه، نحن شنطه اللابتوب، كل القصص اللي بتتعلق بالصباح. اذا الاشياء اللي ممكن تسبب ضغط في الفتره الصباحيه ونقدر نعملها قبل بيوم، نحاول نحن نعملها على اساس نخفف بس قبل ما نعمل اي شيء بدنا نعرف انه نحن لما بدنا نطلع من البيت بدنا نطلع بوزيتيف. يعني نحن وكل اهل البيت بدنا نطلع بوزيتيف. لحتى هالشيء يصير بدنا نكون مرتبين ومنظمين بدون تكشيره، يعني بدون تكشيره. طيب في ضغط نفسي يكون موجود على الاطفال بسبب العوده الى المدارس، يعني يبتدون يفكرون بالواجبات المنزليه، يبتدون يفكرون بالاختبارات، مثلا اذا كان عنده شيء ناقص من الكورس اللي قبله يفكر فيه في هذا الكورس. يعني ضغط نفسي. وطلبة المدارس مش كلهم يعني كبار 15 16 سنة، في منهم 9 و8 سنوات. كيف ممكن نتعامل مع هذا الضغط؟ أول شيء بدنا نسمع للولد. يعني نحن وعم نطبخ، نحن وعم نسوق، نحن وعم نعمل شوبينج، نسأله كيف نهارك، شو عملت اليوم، شو صار معك اليوم. نحن ما عم نطلب منه أجوبة، بس عم نعمل مثل تشات تكون عادي لحتى هو يتعود إنه يخبرنا عن نهاره. مثلا نحكي عن الفروض المدرسية، ما بنسأله انه عملت ولا ما عملت، نسأله كيف حتعمل، شو الطريقة اللي انت حتنفذ فيها الهوم ورك تبعيتك، هو فهم شو المطلوب منه بالهوم ورك. مثلا في موضوع كثير مهم اللي هو البولينج، المضايقات اللي بتصير بالمدرسة. بالعادة بيتعرض لها الولد يلي بيكون شوي شخصيته أضعف، شوي بيعمل ردة فعل، ممكن يبكي إذا حدا قال له كلمة. وهالبولينج مشكله كثير كبيره، وما بتوقف الا اذا اجتمعت المدرسه، اداره المدرسه مع الاهل، مع اهل الولد اللي عم يعمل المشكله، لحتى هالشيء يوقف. مثلا الروتين اللي نحن عملنا روتين نلتزم فيه. اوكي، كيف اذا روتين؟ يعني روتين الفطور، الغداء، العشاء، الهوم ورك، امتى بنعمل الفروض المدرسيه. الروتين بدنا نحن نلتزم فيه. يعني اذا 7:30 لنقول بننيمهم 7:30 و5 ما حيأثر، بس انه بيعرف الولد انه بهالوقت في شيء بده يعمله. طيب بس مش احيانا ممكن يكون الروتين ممل؟ يعني
السؤال بطريقة أخرى أيضا، أنه كسر الروتين أحيانا ما يشجع الطلبة أو الطالبات على تقبل الحياة المدرسية نوعا ما. ايه على الويكند بالعطل هن احرار. يعني حتى مثلا الاكتيفيتيز، قد ايه الاكتيفيتي مهمه للولد، موسيقى او رياضه، لا بنتركه. يعني يكون عنده السبت مثلا اكتيفيتي، يكون عنده بقلب الجمعه اكتيفيتي واحده، بس نتركه انه يلعب بالاوضه مع اهله، يقعد باهله، يعني اغراضه، يتمتع الولد بوقته. اوكي، ولكن طوال ايام الاسبوع اللي هي فيها شغل المدرسة يكون في جدول معين، جدول معين والتزام وانضباطية. مثلا روزنامة كبيرة بتنحط على البراد، مكتوب فيها كل اهل البيت شو بيعملوا، الاكتيفيتيز تبعيتهم، الاكتيفيتيز اللي برا جوا البيت، اي شيء، يعني مثل روزنامة مركزية لحتى يقدروا هن تسهل عليهم، خصوصي اذا الام هي اللي بتوصل وبتجيب. حلو. طيب اخيرا نبي نصائح بشكل عام للاهل اللي عندهم اولاد او بنات وصلوا لمرحله يمكن فات الاوان او ان رده فعلهم كانت سريعه جدا، وصلوا لمرحله انه بينطقوا هذه الجمله: احنا بنكره المدرسه. كيف ممكن نتعامل معهم؟ بدنا نحكي كثير، بدنا نحكي ونسمع. يعني بدنا نسمع الولد. اوكي، ما بنقول له ليه، بنقول له شو اللي بخليك، شو اللي عم يزعجك. بنأكد له انه نحن موجودين هون لنساعده باي موضوع، اي موضوع ممكن ينحل، بس بدنا نحكي. نجرب نسحب منهم قد ايه فينا انفورميشن، ونشتغل على هالمبدأ. يعني الولد يحس انه نحن معه، انه هو بيثق فينا، نحن فينا عن جد، فينا نعمل شيء لنساعده. بس يعرف الولد انه في مين عم يسمع له وهالشخص بيقدر يساعده، بيسهل. يعني بحس حاله انه انا في مين معي. شكرا لك باربرا غريب، مدربة تنمية ذاتية، شكرا جزيلا لك على هذه النصائح.